شايفين يا جماعة الخير ما شاء الله تبارك الله، أمطار غزيرة ورياح شديدة ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. ما شاء الله تبارك الرحمن. شايفين يا جماعة الخير أمطار خير على مكة المكرمة مساء الثلاثاء ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الرحمن مطيرنا بفضل الله ورحمته. شايفين يا جماعة الخير ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم لك الحمد ولك الشكر. شوفوا ما شاء الله أمطار غزيرة على مكة المكرمة مساء الثلاثاء ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. ما شاء الله تبارك الرحمن. شايفين يا جماعة الخير أمطار خير على مكة المكرمة مساء الثلاثاء. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن.
الآن بدأت أمطار غزيرة ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا. اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك يا رب. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة يا رب، اللهم سقيا رحمة يا الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا الجو في ساحات المسجد الحرام أمطار غزيرة ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. ما شاء الله تبارك الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. شايفين يا جماعة الخير أمطار غزيرة في ساحات المسجد الحرام مساء الثلاثاء وصباح الأربعاء. اللهم صيبا نافعا، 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 اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. يلا شايفين فرحة الأطفال ما شاء الله في هذه الأجواء جميلة رائعة ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. الآن بدأت أمطار غزيرة يا جماعة الخير ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اليوم أطفال مرة فرحانين ما شاء الله.
ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. والله أمطار غزيرة ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. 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 ما شاء الله تبارك الله. اليوم امطار اليوم يا جماعة الخير ما شاء الله تبارك الرحمن. شايفين يا جماعة الخير ما شاء الله تبارك الله، امطار غزيرة ورياح شديدة ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. هواء شديد يا جماعة الخير ما شاء الله زي ما انتم شايفين امامكم. اللهم لك الحمد ولك الشكر. شايفين يا جماعة الخير ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. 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 اللهم انشر رحمتك. اللهم انشر رحمتك يا رب. اللهم لك الحمد ولك الشكر. شايفين يا جماعة الخير امطار غزيرة ورياح شديدة ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار يا رب. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملك إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملك إلا أنت. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن امطار غزيرة يا جماعة الخير ما شاء الله والهواء بارد.
الحمد لله رب العالمين. الآن وقفت الأمطار ما شاء الله، شايفين؟ اللهم لك الحمد يا رب. كانت أمطار غزيرة وهواء شديدة جدا. والجو بارد بارد بزاف. الآن يبدأون إن شاء الله عملية تنظيف. الله يجزاهم خير ويكتب أجرهم.